ديري شي فالات الخير، الله يرحم لك الوالدين. سلام لا رسول الله إلى جاي على سيدنا محمد، الله معجل. ايوا الزحام الزحام الزحام. يلا جيتي. الله جيت، خرجت انا ومليكه، الله الا الزحام بحال تقول العواشر. وملي كيقرب رمضان راه عليه سبحان الله العظيم، كل وقته ووقته. صحابكم. سلموا بعدا على المشاهدين، ما كتجينيش نبدا الفيديو ما نسلمش عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. الله يحفظكم والله ينوركم والله يخليكم لينا ديما. كنشكركم والشكر قليل في حقكم في الصراحة والله. الله يحفظكم والله يخليكم لينا. والله الا خرجت دابا انا واحد جارتي، ما نقولش لكم هاللي مادي زرارع، هاللي مادي هادي، هاللي مادي هادي، جراتني مسكينه نخرج شوية. قلت لها زيدي، خرجت انا شوية نبدل الجو. دابا راني شوية الحمد لله، نقزتها نقزتها نقزتها. ما سولتيش في عبد الجبار؟ عبد الجبار كيعيط. عبدو. وزيد. اطلع اطلع. اسكت، ال cadeau راه ديالو وانا غنقول له حكا راني نشوف شنو. خرجت نتغدى. واش غنقول لكم اخوتي؟ اهلا. اهلين وسهلين. لاباس عليك؟ وفين انيسة؟ تتي وين كتضحكي مالك ملي كلوني انايا. تحياتي بعدا، نسلم، خلينا نسلم على المشاهدين. كي دايرين المشاهدين؟ بخيرين، صحتكم زين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وعواشركم مبروكه، والله يدخل عليكم رمضان واخا باقي شهر، ولكن الله يدخل عليكم الصحة والسلامة ان شاء الله وطول العمر. اين شهر؟ إن شاء الله. 10 15 يوم. المهم هي هذيك تقريبا، حنا كنقولوا غير فوت غير هذا الشهر هذا. مليكة طلعي طلعي. المهم تحياتي للمشاهدين، وانا يلا جيت نشوف انيسة. دغيا مليكة دغيا. ال cadeau ديالي هذا. واش غنقول لك اخويا؟ انيسة شرات لي ال cadeau، شرات لي ال cadeau. واش غنقول لك اخويا؟ خارجه مع ليا ما بيا، عاد عيطوا لي صحاب الدوار، دوار اليوتيوب. دوار اليوتيوب. قال لك اودي، قال لك اودي راه دايرين شي عرس لواحد ولد خالتي. نهار الحد. هذا الحد هذا. هذا الحد هذا دايرين هما العرس. اللي داروا لا غفلة، هما داروا الشيء من قبل. ايوا هادشي اللي كان. مليكة هو الا كان بحال هكا المعروض في نهارو يجلس في دارو. ياك بعدا. ياك مليكة، هادشي اللي كاين. هادشي اللي كاين بصح. ما خصهاش تكون على غفلة، خصو الانسان يعلمو قبل. ماشي الانسان كيكون موجد. هذا بصح. يقول لك مليكة اللي كاين، ياك سمعتي التليفون ولا والحد صونا؟ ما كاينش. الو. سلفت عام عندي باش شرات ال cadeau. صافي كاع ما تمشي وخليتها تبغي تمشي ليها ودي لي ال cadeau، قول لي هو. بلا ما نمشي. بلا ما تمشي، خصو يعلمك قبل الصراحة هاد الله. هي الصراحة هاد القضية اللي قلتي لي مع هاد النهار يجلس في دارو راه عندك فيها جوج صحاح. فيها جوج حقوقه. ايوا دابا شنو؟ نرد ال cadeau ولا شنو؟ واش نقول لك؟ واش شنو ما خصيات تمشيش؟ يبقى لك دابا ال cadeau، شنو؟ ما غترديش، ولكن انت ما تمشيش. انا ما نمشيش، نبقى معاكم هنا صافي، ما سقيتوش فيا. بقاي معنا هنا صافي. ندوز معاكم سيدي رمضان. سليمان، سيدي سليمان، سيدي سليمان. مليكة نبقى ولا نمشي؟ سيري يا سيري. ها سيري. ها سيري. انت تشوف دابا هي جرات عليا عبد الجبار. ودي cadeau شو ماشي شريتيه هو. ولكن ما ديش حتى. لا، لا، بغيت تكون راه غادا. راه هضر عليها. ويلا قالوا لي. فوق شحال هو العرس؟ نهار الحد. ايوا واش بقى؟ غدا السبت شوية. غدا السبت. ايوا بصح الا شوية. كانوا عليا ولا كنعاودوا عليا سيرت السيمانة اللي انا فاتت. باش صايب شعرك عسير. عطيني باش نصايب شعرك، عطيك السفيره الكويله ديالي. أنا باش سفيرة. نرزو خويا غيديني. تديني انا خويا. غنديك. تديني خويا بالموطور. نديك. صافي. ما تبقايش تشيري بالكار. لا لا لا. وي خويا غيديني على الموطور، انت غتعطيني باش نصايب شعري. وعاونتك نغادر عندك نتفاهم ليك، واش غندير؟ صافي. وانت عبد الرحمن؟ انا؟ شنو غتشري ليا؟ غنتبعكم بموطور. هذاك كنت عايشه في الصب. عرفتي؟ غنتبعكم بهذيك بيجو الرقيقة. عندك كلاكسون كيدير. ايوا اش غنقول لك اودي، نمشيو نشوفوا بعدا ال cadeau ولا نسوقوا غادي حتى لسيدي سليمان ونبقاو يكون مقطع ولا يكون cadeau زوين صراحه. سيتي العريس ولا العروس المعاينة؟ انا وراه قلنا لك عريس اصاحبي. عريس. عريس، ولكن كما قال خويا عبد الجبار ما غنمشيش، قال لك اللي معروض من نهارو يجلس في دارو. خلي ديال القلب زوين. دير دير دير، شوفها ولد خالتي، ولد خالي ولا ولد خالتي، عاد شوف. معروضة معاك لا خالتي يا عمارة. شوفها ولد خالتي، تغطى بيها بوحدك، مرتك الا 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 الا. غيقول لك عاد ناقص. علاش في الفتنة من الاول؟ من طيب ناقص الكوفة اللي عندك كاع. انا كنقلب على المخاد بعدا. ها انت يا اختي، ها انت يا مليكة اللي ما عنده عين، انا ما عندك عينين ديري 10. ياك زين هادشي. خويا عبد الجبار زوين ولا خايب؟ لا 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 زوين. صح؟ والله زوين. عجبك؟ انا عجبني في الشوفه. اييه خاصك تغطى بيه واقع. شنو هذا شنو؟ ولكن بشرط كما قلت لولد خالتي غنقول لك انا تغطى بيها بوحدك. بوحدي. بصح؟ لا ولكن انا اللي علمتك قبل. ها صافي يا لاله مليكة، هذا راه ال cadeau ديالك، ما تسالني ما نسالك، لا نمشي نموت وتبقى تقول لهم راه انسه ماتت يلاه انت. وما شراتش ليا ال cadeau. ديال القواعد هذه طاحت فيها طاحت فيها. المقلب زوين. والله الا على نيتي انا تتقولي. المهم شنو قلت لك مليكة؟ قلت نمشي نموت اختي بقى تابعني. لا لا توقف عليا في القبر، ها انسه اختي ما شريتيش ليا. لا حاجة. صح. الله يحفظك. وانا علاش باقي كنت كنقاول كنت كنقول لك وريني بيت النعاس. هكاك. شنو قلت لك؟ قلت لك راه في اللون بيت النعاس اللي خدا. زوين. الصحة خويا. الله يعطيك الصحة. الله يحفظك. وتستاهل من عندي كل خير. الله يحفظك. بان ما ننساش الخير ديالك، الوقفة اللي وقفتي معايا عمرني ما غنساها، وباقا ان شاء الله نشري خويا cadeau اخر، انا كنقص لك شوية بشوية. الله يحفظك. وتستاهل كل خير انت اخويا انت مليكة. ومراتك. انا شكراطه بشطان. مواد تنظيف. وشكون بحال ما سيقدر. ها انت دابا شكون في خواتاتك سبقت شرات لك ال cadeau؟ انيسة. انيسة. دابا عطاوني على الله صاحبي. عندي القربوق عندك جوج دراري. وانا على نيتي تنقول المعروف بنهار يجلس في دارو ما تمشيش. حاول نفسك هكا قوية ياك كان. سيدي بالصحة. شكرا بزاف. هزي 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 خالتي واش ما يتوسخش. لا دابا ندير الضباب. الضباب انا فيا الضباب. كان بقى داك مشى الضباب في زيدان. هذه ديال امي فاطمة هذاك الزحمة. والحمد لله عملي وليت لكم شوية بعدا، الحمد لله وشكرا. انا اللي دازت عليا، ها ربي السلامة، ها ربي السلامة، ها ربي جيت على خير وبخير. قوليها لمرات خوك، قوليها شنو شريت لك. مرات خويا ال coffret راه غيتغطى بيه غير خويا. دار خويا. هذيك ديال خويا، هذه دار خويا. هذه دار خويا. شوفي يا مرت خويا راه ال coffret غيتغطى بيه غير خويا. كنضحك معاك الكبيده، والله يفرحكم والله يتاويكم الخير ان شاء الله، ونفرحوا بكم ان شاء الله بشي وليد ولا بنيه ان شاء الله، والله يحفظكم وشكرا. الله يحفظك يا انيسة. دابا باش تعنقني انا عنقتك. ها ميتي ربي السلامة. لا دنيا انا يلا. هو بقى يقول ها امي ها. لا دنيا انا يلا نط. ما حنا على بالك. لا اصلا نيت معاك قلت غنمشي نموت، انا سبقتك ال cadeau قبل. والله. دابا يقولوا ويلي عاد انيسة كانت مريضه دغيا زغرت دغيا صحت دغيا. هذا بغى يسمى الصغير في الحمام. انا يدخل متناوي. انا سيدي مبروك. راه تلاقات معايا في الزنقة قالت لي المخادمه كنت ديرهم الوسط. ماشي مشكل ماشي مشكل. المهم دابا غيبقاو عندك من هنا حتى العام الجاي. لا ديه معاك. بقاش عندي. فين ندي وجي تهني. لا لا ديه معاك هذوك اخويا ديه وعاد ولي اجي. كون غادي دير معاك هذوك اولا باغا نتفك ولا باغا تبقى تلصقوا فيه شي ياكلوا الفرعه ثاني نولي نشري coffret اخر مالك. لا. لا صافي دابا. العشاء راه طاب، تعشاي دابا ولا تنغدا؟ جبتي دير لي الضبابه واحد عشاء. ستاتي لي الشهية. انا نوض نطيب العشاء دابا و ها السير ديال الحاج عيسى. وكاع ما قلت للمتابعين اخوتي راني مشيت عند الطبيبة، حيت قلت لهم غادي نرد عليهم في الفيديو ان شاء الله شنو قالت لي الطبيبة. راه داتني مليكة مسكينه الله يكثر خيرها، وقالت لي يعطيك الضبابه. والحمد لله راه كلشي مزيان وخرجت لي الدواء راني بديتو اخوتي. اللهم لك الحمد، ربي يعوض خير، ربي كيعوض خير الحمد لله. اللهم لك الحمد، اي حاجة فيها خير، اي حاجة فيها خير الحمد لله. اللهم لك الحمد. نتمنى الله مرة اخرى ان شاء الله نفرحوا كاملين و تكون شي فرحه كبيرة لعائلتي ولعائلتي الاولى ولعائلتي الثانية ان شاء الله بجهد الله. كل شيء قريب عند الله، واللي فيها الخير يجيبها سيدي ربي. دابا الحمد لله راني شوية اللهم لك الحمد، واخا باقا كنتقطع، انما الحمد لله. الطبيبة اللي مشيت عندها الله يعمر ليها الدار، وزعما الصراحة يعني مسكينه دارت اكثر من جهدها، وتنشكر جارتي مسكينه داتني، كنشكر الحاجة نعيمه اللي بكاتني مسكينه وتوحشتها الصراحة والله. بكاتها ولا خرجتني بلا نعاس. الملكة ما نعساتش ونعيمه بكيتها مسكينه، والهلا يخطي عليا جيراني بصراحة والله. انت خالق صعيب وقت انت كطيحي علينا وتنوضي علينا. والله القسم لا يخطي، الله لا يخطيكم عليا والله القسم زعما الصراحة. جيراني الله يعمر لهم الدار كاملين، الله يخليهم ليا والله يطول عمرهم. وهذا الشيء اللي كاين اخوتي، وكنتمنى ال cadeau ديالي يعجب المشاهدين. مولاي السلطان. ومولاي مولاي السلطان. انا قابل عليه، قابل عليه، عجبك؟ لا زوين. نتمنى مرت خويا حتى هي يعجبها ال cadeau ان شاء الله. والله الا ما نقولش لكم الفرحة اللي فرحانة لكم، الله يكمل عليكم بالخير، الله يكمل عليكم بالخير ان شاء الله، ونفرحوا بكم ان شاء الله. هادشي اللي كنتمنى الله يفرحك حتى تجيب شي عزري ولا شي عزوه ونجيبو لك الكونه في الشيبي. ياك ديك اللي تخرشش خرششت خرششت. ولاتي خنتشرط اخويا شنو غيجيب ليا مفاجآت. لا انا ما نقدرش نقول لك cadeau ما نقولش عليك البوربو بوربو ريحوش. خويا غيجيب لي انا وسيلة اللي كتجر باش فين ما مشيت نجر ولدي نديه معايا. الكروسه ديال الخضرة كتجر. انا نجيب لك ناموسيه اللي كتجر ديال التربية باش فين ما مشيت الكوزينة نديه، مشيت للصاله نديه، حيت راه غيكون الولده الاولى صاحبتي وغيكون عزيز. انا مشتو على 15 عام. وإذا الله الخير، الله يسهل لك في هاد العواشر. امين يا ربي، امين. وملي ديري هكاك سعد مسكين كي غادي يولي؟ سعد غنبقى نخشي ولا غيدفع الناموسيه. سعد عيبسال. لا بالعكس مالكه، واش من الصغيرين اخر الصغيرين عمر سعد ولدي ما يبسال صراحة والله. واخا نولد 10، هاد الكلمة كنقولها من قلبي. سعد كنغوت عليه كنضربو، ماشي نقول لكم، ولكن معزة سعد عندي معزته في شكل، والله يخلي لي وليدي وبغيتو غير يقرا. انا صراحة كنضربو على القراية، كنغوت عليه على القراية. شي حاجة اخرى ما عمرني ضربتو على شي حاجة اخرى. كنضربو على القراية، بغيت حيت انا ما قريتش وبغيت ولدي يقرا صراحة والله. هذا هي علاش كنغوت على سعد وعلاش بعض المرات كنتعصب عليه. والله الا توحشتو دابا، توحشتو هو مريزيقه. ان شاء الله شنو غدا السبت، غدا ان شاء الله نمشي تنولي نرجع ان شاء الله، حيت اصلا عندي contrôle في 28 خصني نرجع عند الطبيبة. هي هذيك ان شاء الله يكون قرب رمضان ونجي نصايب عبد الرحمن الشباكيه ان شاء الله. وكما كتعرفوا الاول في رمضان ضروري كندابزو انا وعبد الرحمن، ما يمكنش ما عرفتي مقطوعة نشويه واقيلا. اش كنا وتضرب لا بدا صاحبتي كل رمضان تندابزو في الاول ديال رمضان. لا سيري اختي بقاي عاد تماك، انا كاع ما ندابز معاك. غنفطر عا بوحدي كاع انا هاني ماشي مشكل. وندابزو ان شاء الله انا وعبد الرحمن باش تفرج فينا مليكة وسمعنا عبد الجبار مع ديك الصباح يكون غادي الخدمة. ديك الساعة نبقى نفطر انا وعبد الجبار في البحر. شيطنا من الناس. الله كنطفر ربي. وتنضحك معكم اخوتي. نبقاو نمشيو نفطروا في البحر. يلا اخوتي بسلامه عليكم والله يحفظكم. وشي كلمات ان شاء الله حق المشاهدين عبد الجبار و حق ملكه جرس المجتهدات والمجتهدين. اييه. والله يخليهم وكنشكرهم آمين. بزاف وتحياتي لهم جميعا. امين. وشكرا على الدعم ديالهم اللي كنت هي شكرا لا أخويا. التعليق. انت شكرا لك على المجهود ديالك اللي درتي معايا على هذه القناه. الصراحة انا ديما كنشكرك. هذا وكنشكر، واجب، هذا واجب. الاخت مريم صابر صراحة، الاخت مريم صابر وعبد الجبار عمرني ما ننسى الخير ديالهم والوقفه ديالهم اللي وقفوا معايا، والمتابعين خلاص دائما مساكن، مدعمنا دائما، ال like دائما الكومونتيرات. الله يحفظكم اخوتي، والله عمرنا ما غنساو الخير ديالكم وما عمرنا ما غنساو الوقفة ديالكم اللي كتوقفوا معنا. الله يسهل عليكم في هاد العواشر وبسلامه عليكم، ونتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله في الباديه. بسلامه عليكم اخوتي، الله يحفظكم.